شرد منك؟ تلعب لي هجوم. احمل والديكم، انا عندي مفاصل، انا توني ما خضرني. العب لي دفاع. ها؟ دفاع. لا ولادي، لا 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 لا، انا بس اركض اقوم الهث. يصير لي جول. لا، جيبوا لي كرسي وشمسيه حتى اقعد. يابا مو مشكلة، وحتى ارجيله والغدا علينا، احنا المحرين دقينا. حامض حلو الليلة 7 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.